سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه، الامور؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا صبحتوا مزيان. المهم نهار جديد بديتو لكم من الحمام. نضنا بكري انا وهاد بوراس، جينا الحمام مع ديك جوية 10. اليوم شنو؟ السبت، الحد، المهم ال week-end عندنا كي السبت كي الحد، ياك؟ السبت، اليوم السبت، انا عندي كي السبت كي الحد كي الاثنين. دخلنا الحمام اللي كاين في طريق الرباط جيري، معروف في مكناس، الماء ديالو كيحمق. حتى الحمام زوين، جاي هكا في الجبل، منظر جميل. انا لبست بيجامتي، درت جاكيتي، درت فولار، حيتاش البرد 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 والشتا. دابا عاد وقفت شويه، كانت ما نقولش لكم يا سلام، هذه 3 ايام وهي كطيح الشتا، تبارك الله، الله يعطينا الشتا ديال الرحمه. جبت معايا بيتزات من normalement خديت كلشي من مرجان، انا غير عمرت وطيبتهم وجبتهم معايا في الصباح. دابا غنتغداو هنايا النيت، حنا قلنا يمكن الجو غيكون زوين، ما غاديش تكون ديك الشتا، حيتاش ملي كنا جايين مع 9 كانت ديك الشميشه الخفيفه، قلنا يا سلام بعدا quand même غادي نتغداو في جو زويون. ولكن دابا الشتا ديال بصح. انا غنقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا القضية كي دايره. المهم هنا غناكل البيتزا، درت ديال الطون وديال الكفتة، درت جوج، ومن بعد غنشوفوا فين غنمشيو. المهم ها نتوما معايا كما بغى يدوز النهار، كان بزاف ما يدار، ولكن دابا الشتيوه كتهرس كلشي. المهم ما علينا، الحمد لله، وهذا ما كان. المهم ها نتوما شتيوه تبارك الله. دابا عاد راها وقفات شويه. ها نتوما الحمام كاين هنا، فيه قهوه، فيه سناك، فيه piscine اللي كيكون مغطي، وواحد كاين مع الجوية هنايا كيكون ديال الصيف. المهم زعما منظر كيحمق، زوين بزاف. انا بعدا هذا عندي number 1. المهم هادي البيتزا ديالي غنحاول نحلها، درتها في هذا بعدا نيت ديال المرجان، هادي اللي الفوق ديال la dinde fumée والكفته، وهادي اللي لتحت ديال الطون و la dinde fumée و fromage. المهم هنايا غتلقى واحد ال morceau غابر، عطيته واحد القطيط مسكين هنايا شم ريحه الطون. المهم دابا غناكلو وغنشدو الطريق. غني غني. المهم هنا حمزة جاي لهاد New Style، كاين هنا في مكناس في فيلا، كيبيعوا فيها الحويجات ديال الدراري. المهم زوينين اصلا. شنو حمزة؟ باش تبان هذيك. كتفلوغي. المهم كيبيعوا فيها حويجات ديال الدراري زوينين، اصلا حنا شفناهم في الانترنت زوينين، دابا غنشوفوا الواقع كي داير، واش ال qualité كاينه ولا لا. ولكن الفيلا كاين ال qualité في الفيلا. داك الفيلا. الفيلا زوينة ما يبيعوهاش. المهم نهبطو نشوفو. ودابا خرجت شميشه زوينه، قبيلة كان داك الشتيوه هنايا في مكناس شوية مشمشه. المهم انا غادي نخرج بيجاما وجاكيت، وحمزة حتى هو غادي يخرج بيجاما وجيلي. المهم ما علينا، ماشي مشكل، ماشي اشكال، المهم نلقاو الكسوة. المهم كنت غادي نمشي نقطع شعري، ولكن من عيط الكوافوره قالت لي ما كايناش، يعني خارجه على مكناس، ما عنديش الزهر. بالصحة. يعطيك الصحة. ماشي مشكل. دابا فين نمشيو؟ عند مول الطلامط، شوفوا شنو غيدير معانا. فوركس دودون. وشتا والبرد. دودون، فوركس دودون سميتو. دودون. نمشي نشرب الماء. جبد نشوف الجاكيطه والتريكو ديالك. نشوف الجاكيط والجاكيط ديالك والطريكو. المهم كيبيعوا حويجات ديال الدراري كيحمقوا، زوينين بزاف، انا عجبوني شخصيا. كنت غنصور لكم الداخل ولكن عامر، واخا يعني هكا فيلات وبرا وكتشوفوا السكات وكذا، ولكن ملي كتدخلوا تما vraiment واحد جو اخر. صافي هذا كان نوريكم الجاكيطه اللي خدا حمزة والتريكو، خداهم simple وزوينين، كتكون مناسبة. المهم ما ديوش على ضفيراتي، كنت غادي نمشي باش نصاوبوهم ضفيراتي وشعري وكلشي. ساعة ما كاين حد، ما كاين حد. المهم هادي الجاكيطه la couleur ديالها في الخضيضر، يعني خضيضر بارد شوية، هنا كيبان ناصح، زوينة زوينة وخفيفة، زعما ماشي دوك الثقيلين. اي تحيد بالمقص هذاك، ماشي مشكل، ما فيها لا défaut لا والو. ويلي راه جديدة. غنشوف الثمن ديالها. الثمن ديالها كدير 200، قولوا 50 درهم، كيردوا بالدرهم. XL. المهم زوينة حتى لداخل، زوينة في الحقيقة، ممكن كتقدر تلبس على جوج حمزة. لا كنلبس. المهم هذا خداه simple ولكن زوين، حتى هو خداه في الخضيضر، اللي ضربو على الخضر، لا نقدر يدير بحال هكا. المهم دابا غادي نمشيو نشدو الطريق لعند مول الطلامط، غنشوفو واحد نيت شفتو هنايا، ولكن ماشي هذا هو اللي غناخد عنده طلامط، غنمشي واحد كاين في حمريه، في ال centre ديال حمريه. المهم المحل فين خيط طلامط ولا غنخيط طلامط الا كسابو، عند هذا اللي كاين هنايا في حمريه، هو الاولاني تقريبا في طريق فاس. هذا طريق فاس. هانتوما نعاود نصورها لكم. نحل الباب. انا هاودا غير بيجاما. وهذا انا والبيجاما، بيجاما ومرجان، مزال بيجاما. اللي شافني يقول من الناس ديال المرجان. المهم هنايا غنتسناو نخلصو ويمكن نمشيو للدار صافي، حيتاش البرد والشتا بلادنا كينزلو على المزازع. اوسكار خلينا النهار كامل باش نشوفو شنو داير في الدار. المهم خديت هادو اللي كاينين في بريكوما، كيديروا 45 درهم، بغيت نديرهم في البلاكار لداخل باش ما نبقاش قوة المسيح. وخديت هادو كيلصقوا ولا هكا بال vis ديالهم كيديروا الضو، لصقهم هكا في البلاكار. هادشي اللي خديت من بريكوما. وهنايا السطل ديال الحمام. المهم عندي الروينه. الثاني. المهم البارح وقفت لكم التصوير في فين كان كيشري حمزة يمكن الكسوة ولا mais كنا عند مول الطلامط. المهم وحده من جوج، غير مشينا للدار كلينا نعسنا، ما جمعت حتى شي حاجه، كان البرد ديال بصح. اليوم صباح غير نضنا كما شفتوا. قبل صوب الزيتون جابوا له صاحبو زوين، واحد الزيتون واعر. قلت نصاوب، درت مسلاله يعني داك اللي كيتشرط. ودابا خرجت باش نقطع شعري حيتاش ما كتبش البارح، ما كانت السيدة ديال الصالون كانت خارجه مكناس، اليوم عاد جات قالت لي راني في الصالون، ودابا جاية كنجري قبل ما يقول حمزة لا، حيتاش ما كيعجبوش الشعر مقطع. وانا بدا كيطيح ليا بزاف يعني لواحد الدرجة ما غتصوروش، وبغيت من غيكون قصير غادي نقدر نتهلا فيه يعني ب les masques وداكشي، محدو طويل والتحت كله محروق، يعني واخا ديري les masques واخا ديري اللي ديري غيشد واحد المدة طويله. وانا شعري تبارك الله في ساعة كيطوال، يعني كيشد واحد الحد عاد كيزحف، يعني انا في ساعة كيطوال لي يعني من شهر 4 ولا 5 يكون صافي بدا كيطوال. ودابا غنقطع شعري، دابا راه كنتسناها تحل. ها هي جينا عندها الصالون، الصالون ديالها عندها في فين هذه بلاصة سميتها الزيتون. الزيتون. المهم بلاصة هنا في مكناس سميتها الزيتون، صيفطات لي غير localisation وجيت عندها. دابا كنتسناها تحل ونمشي نقطع شعري. المهم حنا قطعت شعري، حمزة ما بغانيش نقطع الشعر ولكن من كداش عليكم قطعته. المهم قطعته enfin قطعت شعري. المهم تقطع عجبتني، هنا جات شوية قصيرة وهنا طولت لي هاد اللعيبات هنايا اللي كيجيو هكا طويولين. المهم دابا ما مغسوش، غير مشطاتو لي مسكينه وصافي. تقطع عندها زوين، معاملة زوينة، ما شاء الله عليها، كتعطي الوقت للتقطع ماشي ديك اللقطة ديال قطع وصافي. وهذا ما كان، غنحاول حتى نتهلا فيه شوية وغندير له les mèches باش نبدل هاد ال couleur اللي عندي هنا لتحت، حيتاش ما يمكنش يكون هنا في شكل وهنا في شكل. قلت دابا غنتهلا فيه ب les masques وداكشي حيتاش البرد ما غنستغلوش اللهم نقطعوه. ودابا عجبني شعري vraiment ال look زوين، خصني حتى نكون لابسه شي حاجة باش يبان لكم التقطيعه، مع هنا قصيور هنا طواول جا داكشي يا سلام. حمزة كي جاك ال look؟ ما عجبنيش. Pourquoi؟ علاش؟ المهم حمزة ما عزيزش عليه تقطع نهائيا، يعني واخا كاع نقطعو حتى لهنا ما غاديش يعجبو. انا شخصيا عجبني الطريقة ديال التقطيع ديالها زوين، وطريقه المعاملة كما قلت لكم فنه. انا هذه هي الحاجة اللي كتعجبني عند كوافوره، و vraiment professionnelle، شي حاجة عندها ال top. الطريقة ديال les mèches دارتهم لختها كيحمقوا والله الا كيسطيو. انا بعدا غنرجع باش نديرهم ان شاء الله في شهر 3 ولا شهر 4، عندها النيت وغنوريكم النتيجة. المهم بعدا حاليا عجبني. قول زوين ولا لا؟ والله الا جي الصراحة قسما بالله زوين زوين. المهم هو غير ما عزيزش عليه تقطع، اما la coupe يعني بصفة عامة عجباتو. حتى انا عجباتني، اول مرة زعما تعجبني هكا coupe تكون زوينة وحتى الخدمة ديالها زوينة. المهم هنا كيبان لي غيسالي la vidéo، يمكن غنمشيو ناكلو شي حاجة حيت فينا الجوع. فيك الجوع؟ فيا جوع. فيك؟ فيا شي شوية. المهم حنا ما فيش الجوع، انا غنمشي ناكل وغادي نمشيو للدار. الى عجبكم ال vlog وكملتوه حتى الاخر، حاولوا انك تخليو ليا abonner وخليو ليا j'aime، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. تلاقاو في شي فيديو واحد اخر، بسلام عليكم. ما كرهاش ما تحط يبيع. ما كاين لا روز لا ما كاين.